السلام عليكم حبايب قلبي. خلينا نشوف ذول طيازة مال شات او علي. طبعا هذا انا قاعد احكي. بعض بعص ابن القحبه قام يدور ستينات. يلا تسوي 60 هنا. هذا قام يدور 60. شب حيوان. هذا سيف صاحبي. علي كانت لك صورة عند تقول في حيل نقوله. شوفوا. ولا تحير بربها. شوفوا هذا يوسف جكسارة ابن القحبة. هذا يوسف جكسارة، هذا يوسف جكسارة أعرض من المعرض ابن القحبة. شوفوا صورة جرو طيز مأصل ابن امه، يقول انا خوز زلمة وسرسري، وانا كو واحد طيز سرسري. هذا يوسف الجكسارة وانا كل شي حلو سرسري وغيرين هيك. هاي بزغرة ابن بلعت العير. اني شبيه سايمة صقار. عندي استعداد اخرب ويا الشات كله على مود شخص واحد، على مود يوسف جكسارة. انيجا للشات بانطلاقه هو وملاعيبه وغراضه والسرسريه اللي كلهم اقتلهم بالنعال. هذا اللي يحكي سايمة صقار، هذا باعوله كاتبه اخوي انا صاحبي انيجي بيوسف جكسارة. هاي صوري انا مال فرقي، بس السم كارتات اللي مكسرهن بقد امرك السم ليوسف جكسارة. اي بيناتنا الله، هذا فرقي. هذا الحساب مطيه تسجيل خروج. شوفوا ايش كم صديق بيه، 5944 صديق. طبعا هذا الحساب اجاني هدية كان بيه 13 صديق، وسويته وصار حساب رئيسي. مو هسه، قبل. وعلي مكتوب امجد صقار العراق، وهذا حساب الله ضاغطهم الافار. بعد روح منورين.